الا حسيتي براسك واعي دابا، واش عارف منين تبدا؟ الوعي بلا فعل راه غير الم بلا فايده. هذا الفيديو غادي يعطيك الخطوة الاولى. خدمتي بزاف وما خرجتي بوالو، وقريتي في المدرسة وما علماتكش الحياه، وضيعتي وقتك في السوشيال ميديا، والخوف خلاك حابس. دابا كلشي واضح، ولكن سؤال: اشنو كدير دابا؟ جاوبني بصراحه، واش بغيتي تبقى متفرج ولا بغيتي تتحرك؟ كل واحد كيشوف هذا الفيديو راه عنده اختيار واحد: يا يحرك عقله ويبدا، يا يبقى ساكت ويرجع كما كان. ما غاديش نقول لك دير خطه ديال 5 سنين، وما غاديش نقول لك كل شيء في الدقيقة الاولى. غادي نقول لك خطوة واحدة صادقة وواقعيه. هذه الخطوة هي البداية ديالك. نعطيك مثال: مثلا واحد الشاب بحال اغلبنا باغي يبدل حياته وما عرفش منين يبدا، وقلنا له كتب ثلاثة ديال الحاجات، داكشي اللي تقدر دير اليوم وبدون تاجيل، ونهار واحد فقط حس بالفرق. راه هذه هي القوة ديال الخطوة الصغيره. الخوف راه غادي يجي ويقول لك ما غتقدرش وما غاديش تنجح، غير خليك مرتاح. ولكن شوف الفرق: خطوة واحدة اليوم كتكبر الثقة ديالك غدا. غنعطيك ممارسة بسيطة وحاول ديرها دابا. خذ ورقة وستيلو، واحد الحاجة صغيرة كتبها اليوم، وواحد الحاجة كبيرة كتبها هذا الاسبوع، وواحد الهدف كبير كتبه الشهر الجاي. غير هاد الورقة قادرة تبدل طريقه تفكيرك. دابا بغيتك تقول لي بصوتك: انا غادي نديرها دابا، وماشي غدا وماشي من بعد، دابا. السلسلة اللي جاية غادي نهضروا على اعاده بناء العقل، وغادي نوريك كيفاش تحبس العادات اللي كيدمروك، وكيفاش تبدا من الصفر، وكيفاش تحافظ على النار ديالك شاعله. دابا خلي لي تعليق: اول خطوة شنو غادي دير اليوم بصراحه؟ فإلا بغيتي تبقى واعي وما تبقاش ساكت، دير متابعه وشعل الجرس باش ما تفوتكش السلسلة الجايه. وما تنساش، فكرة صغيرة اليوم تقدر تغير حياتك غدا. كان معك وديع، تشوفوا فيديو جديد.